السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان إربتنا للدعاء اللهم إني أسألك فيه ما يرليك وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك وا التوفيق فيه لأن أتيك ولا أعصيك يا جواد السائلين اللهم إني أسألك فيه ما يرليك وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك التوفيق فيه لأن أتيك ولا أعصيك يا جواد السائلين اللهم إنك عفو مرهب العفو عني اللهم ارتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين السلام عليكم